السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد في لا فورماسيون جافا. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لي لوغ وما فيها باس انني نعطي واحد الريزومي بسيط على داكشي اللي شفنا في الدرس السابق. بون في التيتوريال اللي فات شفنا لي لونبوك وقلنا انهم كيمكنونا اننا نيفيتيو لا ريكريتور دي كود، باغ اكزومبل ليكريتور ديال دي ميثود كوم جيتار لي كيتار اكسيتيرا ou bien les constructeurs وانه اوليو اننا نجينيريوهم واخا اننا الاكليبس ولا انتيليجي كيعطينا لا بوسيبيليتي اننا نجينيريو هاد لي ميثود، مي كتكون عندنا ليزيبيليتي ديال الفيشي كتكون قليله. سافيدير كوا؟ سافيدير باغ اكزومبل انه الفيشي كيكون ترو شارجي، وكيف ما خدينا واحد ليكزومبل ديال اننا كيكونوا عندنا باغ اكزومبل 10 لي اتريبيو، الا كانوا عندنا غير 10 وبور شاك اتريبيو كنديروا جيتار كيتار، دونك عندنا 20 ميثود زايده. وقيس على ذلك يعني عندك الكونستركتور عندك شحال من حاجه، لا فونكسيون تو سترينغ وشحال من حاجه. دونك ارتئينا اننا نخدموا بلونبوك، وانه كيقول لك شوف اسيدي اوليو انك تمشي تكري لي ميثود في لا كلاس ديالك، يسيفي انك تاجوتي واحد لا نوتاسيون. لا نوتاسيون هي اروباس باغ اكزومبل جيتار، وانا كنتكلف انني نجينيري لك لي ميثود منين تبغي تخدم بهم. دونك اللي ما شافش هاد التيتوريال يشوفوا راه ديجا كاين. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لي لوغ او بيان اسهل حاجه شرحت لها ارتئيت انني نبدا لكم باس ال اف 4 جي. هاد اس ال اف 4 جي كنظن انه هو اسهل ميثود انني نشرح لكم بها لي لوغ. ابخي غنشوفوا اللوغ بوك با مال دو شوز ان شاء الله، او بيان لوغ 4 جي. دونك غادي نبداو باس ال اف 4 جي اللي كتعني سامبل لوغين فاساد فور جافا، وغنشوفوا عليها غادي نشوفوا اشنو هما لي لوغ بعدا، وعاد باش ان شاء الله نشوفوا لي زوتي اللي كاينين في لي لوغ. بون لي لوغ خاصكم تعرفوا انهم كاينين 4 نيفو ديال لي لوغ، وهاد لي لوغ جينيرالمون راهم مهمين بزاف، سيرتو باش كنبغيو نديتيكتيو باغ اكزومبل كاين واحد البوغ في لابليكاسيون. وغالبا ما كنخدموش حنا بسيستيم بوا اوت، مي كنخدمو بلي فيشي لوغ سيرتو في لا بارتي ديال برودكسيون، حيت ملي كتمشي ديبلوي باغ اكزومبل واحد لو بروجي عند الكليون وكيطيح اون بان، ما عندكش شي حاجه اللي كتاكيدي ليها باش تعرف اشنا هو ليغور سوف لي لوغ. دونك هنا خاصكم تاخذوا بعين الاعتبار لي لوغ فاش كتبغوا ديروا الديفلوبمون ديالك، وهادو باغمي لي بون براتيك. شرحنا الاولى لي بون براتيك اللي كاينين بزاف، شرحنا اللوغ بوك، ودابا غنشوفوا اللوغار. وصراحه الله مني كتركز على هاد لي بون براتيك كتلقى ان بزاف ديال لي ديفلوبور بزاف ما كياخذوهمش اون كونسيديراسيون. وصراحه الله كنستاء من هاد القضيه. هذاك الشيء علاش بديت بها في لا فورماسيون جافا ديبيوتون، يعني باش نتبازاو عليها من الاول، باش باغ لا سويت كتولي شي حاجه عندك يعني غادا في الدم. لي لوغ بوك اكسيتيرا غادا في الدم سيرتو في جافا. دونك خاصكم تعرفوا انه عندنا 4 نيفو ديال لي لوغ. عندنا لي ايرور، عندنا وورن، عندنا انفو، عندنا ديبوغ. وكل نيفو كيافيشي دي ميساج سبيسيفيك. اعلى نيفو هما ايرور، واقل نيفو هما لي ديبوغ. بون ملي كتسبيسيفي نيفو ايرور، با سولمون لي ايرور ou bien les messages d'erreur اللي كيتافيشاو عندك في الفيشي لوغ. وورن كيافيشي لك لي وورنين وكيافيشي لي ايرور. دونك لا ديفيرونس اللي كاينه ما بين ايرور و وورن، ايرور هي اللي كتلونسي اون اكسيبسيون. سا فيجير كوا اون اكسيبسيون هي اللي كتكراشي لابليكاسيون، يعني ملي كيوقع واحد البان ديال ايرور دونك لابليكاسيون كطيح اون بان كتوقف. ملي كيكونوا دي وورن ما كتوصلش لذاك النيفو ديال ان لابليكاسيون كطيح، مي كافيشي لك دي وورنين كوم كوا راه كاينه شي حاجه اللي ما هي هذيكش، ولكن ماشي خطيره لديك الدرجه انها غتوقف لك لابليكاسيون. دونك ايرور هما اعلى نيفو واخطر نيفو. دونك وكاين وورن اللي كافيشي لك لي زيرور وكيافيشي لك لي وورنين لي افيرتيسمون، وكاين انفو كيافيشي لك لي زيرور لي وورنين اي لي ميساج دانفورماسيون. باغ اكزومبل انت في لابليكاسيون ديالك كتبغي تافيشي دي انفورماسيون كيلكونك، باغ اكزومبل لا ميثود، لو نون ديال لا ميثود اكسيتيرا. بون وكاين لي ديبوغ، هاد لي ميساج كنخدمو بهم بور ديبوغاج ديال لابليكاسيون كيافيشي كاع لي نيفو. يعني ملي كتسبيسيفي انت ديبوغ كتقول ليه كيلكو سوا لانفورماسيون اللي غتوصل لك من الكومبيلاتور ملي كتكون لابليكاسيون راه خدامه، كيلكو سوا لانفورماسيون غادي تافيشيها. وهاد ديبوغ كيف ما قلت لك كيافيشي كاع لي نيفو د ميساج ديالو. دونك بور موا راه كاينين 3 نيفو هما ايرور وورن انفو، والديبوغ هو باش كياكسيدي لكاع لي ميساج ديالو. كاع لي ميساج سافدير ديال ليرور وورن اي انفو. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هاد لي نيفو. دونك بور ريزومي، اقل نيفو هو الديبوغ كيافيشي كاع لي ميساج، و ايرور كيافيشي سولمون لي ميساج ديالو. بون ندوزو دابا لا بارتي براتيك. باش نخدموا بلا بارتي براتيك كيف ما كتشوفوا انا بديت بمافن. دونك غادي نكوبي هاد ديبوندونس ديال لوك باك
وغادي نمشيو للفيشي بو. دونك انا كنخدم كيف ما قلت لكم كنخدم بمافن. دونك باش ماشي اشاك فوا نبقى نتيليشارجي لي جار. دونك هو كيشارج بانه يتيليشارجي لي هادشي كامل. بون حنا لحد الان مزيان. هذا ما كيبغيش هادشي حيت انا كوبيتو مايتنون راه تيليشارجاه. وغنجيو لهنايا لو مين كيف ما قلت لكم انه سونار كوب كيعايرني هنايا باش ما نافيشيش لي ميساج ديال لي سيستم بو اوت حيت شي حاجه ما هياش. دونك باش نخدمو بلي لوغ كنيتيليزي واحد لوبجي ديال لوغر وكنتيليشارجي لوغر فاكتوري. ماشي كنتيليشارجي مي كنعيط على لوغر فاكتوري. هنا كنخدمو بلي ديزاين باترن ديال فاكتوري وابخي غنشوفو اشنو هما لي فاكتوري ان شاء الله. وكنقول لي عطيني جيت لوغر ديال لا كلاس ديالي main بوين كلاس. دونك هنا نشرح شنو هو هادشي. هادي كتعني انه لوبجي ديال لوغر. دونك غنعيط على اللوغ باك. هنايا عاوتاني لوغر فاكتوري. بون اوني بون ماتنون. بون هنا اش كيقول لي خاصك تسوبريمي باش تعرفوا انه لي بون براتيك. كيقول لك هنا هاد سوبريمي هاد الميثود حيت ما خدامش بها او بيان هاد لاتريبي حيت ما خدامش به. دونك حنا خاصنا نخدموا به. دونك انا بور مو غادي نخدم بالديبوغاج. غادي نقول ليه لوغر بوين ديبوغ. ولكن هنايا كياخذ ان ميساج في سترينغ. بور نو لوبجي هو ما كيديتكتاش لوبجي بي. دونك خاصني نعيط ليه على لا ميثود تو سترينغ ديريكتومون. لا ميثود تو سترينغ باغاي هنايا نحيد هاد لي سيستم بوين اوت وغادي ندير لوغر نافيشي الميساج. شوف نحيدو هادي. بون هنا ما عجباش هاد بوين تو سترينغ. بون ما عندناش اش نديرو ليه دابا. سينون كاين واحد ليكريتور اخرى غادي نحاول نافيشيها ابخي. غادي نديرو هاد اللعيبه بحال هكا دوبل كوت فيرغول نافيشيو بي ديريكتومون. هاد ليكريتور حتى هي ما عجباتوش نحيدوها. هادي اش كتعني انك غادي تافيشي الميساج كدير دو ياكولاد كوم كوا راه كاين هنايا اوبجي ونديرو لافيشاج. بون غيافيشي لنا ميم انفورماسيون حيت كيف ما قلت لكم كنحاولوا نريسبكتيو توجور لي نورم. هنايا كتعطينا واحد ليكريتور مزيانه حيت الا مشيت درت بي بوين تو سترينغ كيف ما قلت لكم انه ديجا لو بوت ديال بوين تو سترينغ انه في لو مومون ديال لافيشاج لو كومبيلاتور كياخذ اون كونسيديراسيون لوبجي بي باغ اكزومبل كوم سترينغ. هنا ما كاينش لاش انني ندير باردون بي بوين تو سترينغ. سا فو راه بحال كنقول ان الكومبيلاتور راه ديجا هو كياخذ غاليزيون كومي كنقول ليه راه ديجا كاينه لا ميثود تو سترينغ بغيت نافيشيها انا كوم بارامتر. وهنا نقدر مثلا نافيشي مثلا بي 1 كتافيشي بي 1 باغ اكزومبل هوب بي 1 وكتافيشي لو بارامتر ديالك عادي. هنا كدير ان ميساج وكدير ان اوبجي ديال اللي باغي تافيشي نتا. بون غيافيشي هنا بي 1 كيافيشي لو ميساج. بون هادي كانت حاجه بسيطه على لي لوغ. هنا كيافيشي لك لو نيفو ديال ديبوغاج. كاين عاوتاني باغ اكزومبل انفو. يعني انا كنعطيكم غير الطريق وانتوما حاولوا مثلا تيستيو كاع لي ميثود اللي كاينين. كاينه انفو كاينه ايرور باغ اكزومبل كاين لي نيفو. نيفو ايرور اكسيتيرا. بون شرحت الله لي لوغ ما فيهمش شي حاجه كثيره ديال الشرح. كاين ان فيشي دو كونفيغوراسيون اللي غناخذوه بور موديفي باغ اكزومبل لو فورما ديال لافيشاج باش كناخذوا اون كونسيديراسيون الفورما ديال لا دات اكسيتيرا. هذا غيكون في نيفو انترميديير يعني في نيفو اللي غنديروه باغ لا سويت. طونك انك نيفو ديبيوتون سي با لا بين انك تموديفي باغ اكزومبل لو فورما ديال لافيشاج اكسيتيرا. مي خاصك تاخذ فيلمون اون كونسيديراسيون انه عندك واحد الحاجه سميتها لوغ بوك بور ايفيتي واحد لونسومبل ديال لي تروك مثلا تيفيتي لا اكريتور دي كود اكسيتيرا او بيان انك تورغانيزي الكود. كاينه لي لوغ باش افيشي باغ اكزومبل اكسيتيرا. كاين سونار كيب او بيان سونار لينت باش باغ اكزومبل كيجيري لك انك تحاول تريسبكتي باغ اكزومبل لي نورم اكسيتيرا. كاين مافين اللي كيريكوبيري لك باغ اكزومبل لي جار اكسيتيرا. هادو
كلهم دي بون براتيك اكسيتيرا، واللي غنحاولوا نخدموا بهم ان شاء الله كاملين. بون ما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سولمون انني كنحاول وبيان كنسجل هاد لي فيديو في لا بيريود ديال كورونا، دونك حاولوا تبقاو في ديوركم، وصراحه الله حاولوا يعني الا وصلتي انك تسمع هاد الكونساي هذا، بون راك متبعني ديجا. دونك كنتمنى من الله انه يرفع عنا هذا البلاء هذا، وحاول انك تبروفيتي لو ماكسيموم من هذه البيريود باش تقرا لو ماكسيموم دي شوز. بون هذه كانت رساله اخويه، ما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.